السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المنشاوي صاحب الصوت الباكي، وذكرى وفاته اليوم 20/6/2021. تحل اليوم الأحد 20/6/2021 وفاة الشيخ محمد صديق المنشاوي، أشهر قراء القرآن الكريم في مصر والعالم الإسلامي. وقد وجدت ذكرى وفاته احتفاء كبير من النشطاء على مواقع التواصل الاجتماعي، الذين وصفوا صوته بأنه الصوت الباكي المبكي لغلبة البكاء عليه وتأثره الشديد بالقرآن الكريم. ونشأ في أسرة قرآنية عريقة تورثت تلاوة القرآن الكريم، فأبوه الشيخ صديق المنشاوي وجده تايب المنشاوي وجد والده كلهم قراء للقرآن الكريم، غير أن والده كان يرفض أن يقرأ خارج محافظة سوهاج. الشيخ حسين أبو تايب ابن عم الشيخ محمد صديق المنشاوي واحد من أفراد عائلته، قال متحدثا عن الشيخ ونشأته إنه أتم حفظ القرآن الكريم وهو في 8 من عمره، وكان متأثرا بوالده في تعلم وحفظ القرآن، وأنه رحل إلى القاهرة مع عمه القارئ الشيخ أحمد السيد، فحفظ هناك ربع القرآن في عام 1927، وعاد إلى القرية وأتم حفظه ودراسة القرآن على يد مشايخ، منهم الشيخ رشوان أبو مسلم الذي كان لا يتقاضى أجرا على تعليمه نظرا لفرحه به لطلاقته في الحفظ وجمال صوته في التلاوة، لافتا إلى أن الشيخ كان له صوت خاشع ذي شجن وبه مسحة من الحزن بالتلاوة، لقبه محبوه بالباكي المبكي. أضاف الشيخ حسين بأن رحلة الشيخ محمد صديق المنشاوي بدأت مع التلاوة بتجواله مع والده وعمه في السهرات المختلفة، حتى جاءت الفرصة وقرأ منفردا في أحد الليالي من عام 1952، وبعدها ذاع صيته بين عشاق سماع القرآن الكريم، لافتا إلى أن الشيخ محمد صديق هو الشيخ الوحيد في زمانه الذي انتقلت له الإذاعة المصرية لتسمعه وتسجل له أثناء تلاوته في أحد الليالي في أسوان، قبل أن يتم اعتماده قارئا في الإذاعة. وقد سجل خدمة قرآنية مجودة بالإذاعة المصرية، وله كذلك العديد من تسجيلات التلاوة في مختلف البلدان العربية والإسلامية، ومنها تسجيلات في المسجد الأقصى والمسجد الحرام. وتحدث الشيخ حسين أبو تايب عن علاقة الشيخ محمد صديق بأهله وأبناء قريته، بأنه كان حريصا على الود وصلة الرحم، وكان يطلب من زوجته أن تعد طعاما كثيرا بدعوى أن عنده ضيوف من بلدان ومحافظات ومجاورة، وبعد انتهائها من تجهيز الطعام يفاجئه بدعوة أهله وأقاربه وأطفالهم لتناول هذا الطعام، كما كان حريصا على كسوة البسطاء والأطفال منهم وتكلفة بكافة مصاريف الكسوة. ويذكر الشيخ حسين عن الشيخ صديق أنه كان قد أحيا ليلة في أحد مراكز أسوان، وعقب الليلة أخطأ صاحبها وأعطى الشيخ مليما كأجره بدلا من جنيه دون أن ينظر في النقود سواء هو أو الشيخ. وبعدها جاء الرجل إلى الشيخ في منزله ويخبره أنه أخطأ في أجر الليلة، وبعد أن رحب به الشيخ رفض أن يأخذ منه أي نقود خلاف المليم، قائلا هذا رزقي وأجري اللي كتب ربنا ومش هاخد حاجة غيره. وحكى الشيخ حسين تايب عن فراسة الشيخ محمد صديق الإيمانية وعن البصيرة لديه، قائلا إنه كان يقرأ في أحد الليالي في مدينة أخميم، وجلست خلف السرادق سيدة ضريرة تستمع إليه، وأثناء التلاوة وما يصاحبها من علو صوته في مكبرات الصوت سمع السيدة تدعي الله خلف السرادق أن يكرمها بعمل حفل في ختان والدها، وأن يقرأ في الحفل الشيخ محمد صديق المنشاوي، فعلم الشيخ أن الله أسمعه دعاءها لكي يلبيه. وعقب انتهاء الليلة
ذهب لها خلف السرادق ولم يعرفها بنفسه، وأعطاها نقود كثيرة وطلب منها أن تجهز لليلة الاحتفال بختان نجلاء، وأنه سيحضر لها الشيخ محمد صديق لكي يقرأ في الليلة. وحضر الشيخ محمد صديق وقرأ في ليلة ابن السيدة الضريرة، وعرفت السيدة بعد ذلك إنه هو من أعطاها النقود التي أنفقتها للعمل الليلة. وعندما سألته عن سبب اهتمامه بها قال: إن الله أسمعني صوتك من خلف السرادق لكي ألبي دعوتك. وأكد الشيخ حسين أن هناك بالفعل مطالب من محبي وزوار الشيخ من أجل تطوير المقبرة وتجهيزها بشكل يليق بأهل القرآن المدفونين بها، وأن الشيخ صديق نجل الشيخ محمود صديق المنشاوي وعد بتلبية هذه المطالب، وأنه يجهز قريبا لتطوير المقبرة وتحديثها. ومن جانبه قال الدكتور حمدي سعد مدير مستشفى سوهاج الجامعي، والذي كان حريصا على زيارة الشيخ في ذكرى وفاته، إنه من عشاق الشيخ محمد صديق المنشاوي، وأنه يحرص على زيارته يوم الجمعة بين الحين والآخر، ويشعر بهدوء وسكينة عند الزيارة وفي مكان القبر، مؤكدا أن الرحمات تتنزل في هذه الأماكن عند الصالحين من أهل القرآن، لافتا إلى أنه يمتلك في منزله مكتبة بها جميع التسجيلات للشيخ محمد صديق المنشاوي، ولا ينام إلا على سماعه والاستمتاع بتلاوته. وأضاف الدكتور حمدي سعد بأن الشيخ المنشاوي أسطورة في تلاوة القرآن الكريم، وصوته به خشوع وشجن، وأنت تسمعه يأخذك بتلاوة من الأرض ويصعد بك إلى السماء، وتسمع معه بأحكام التلاوة وقراءة المقامات، لافتا إلى أن الشيخ محمد متولي الشعراوي عليه رحمة الله قال عن الشيخ المنشاوي: إن من أراد أن يستمع إلى خشوع القرآن فليستمع لصوت المنشاوي، فهو يتكلم بالقرآن قبل أن ينطق به لسانه. وروي أهالي من قرية الشيخ محمد صديق المنشاوي عنه إنه رفض التلاوة في حفل سيحضرها الرئيس عبد الناصر بسبب المندوب الذي حضر من الرئاسة في طلبه، حيث قال له مندوب الرئاسة إنه سيحظى بشرف حضور الرئيس لحفله، فاعتذر الشيخ عن الحضور، وقال الرئيس: اختار أسوأ رسله. يذكر أن الشيخ محمد صديق المنشاوي تم اعتماده في إذاعة القرآن الكريم 1953 ليبدأ رحلة تسجيل القرآن الكريم للإذاعة، وسافر الشيخ إلى العديد من البلدان بدعوات من رؤساء دول، وكان يحمل في الخمسينيات لقب مقرئ الجمهورية العربية المتحدة. وتلا المنشاوي القرآن الكريم في المسجد الأقصى ومساجد الكويت وسوريا وليبيا وباكستان والعراق وأندونيسيا وغيرها، وذاع صيته ولقى قبولا حسنا لعذوبة صوته وجماله وانفراده بذلك، أضافه إلى إتقانه لمقامات القراءة وانفعاله العميق بالمعاني والألفاظ القرآنية. وحصل الشيخ المنشاوي على أوسمة عدة من دول مختلفة كأندونيسيا وسوريا ولبنان وباكستان، ولقب الشيخ المنشاوي بالصوت الباكي المبكي لما في صوته من نبرة حزينة وأداء حزين، وتوفي في 20 يونيو 1969. رحم الله الشيخ المنشاوي رحمة واسعة، وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.